سلام بروخات خطاتتي نايدلي نايتي كميل لكم رحنا ديكم لما عند خارجوا ينامتنا لكم زلنا رجوا عدنا بزحتسي عدنا عد بلا عستي عد يرجوا عد ما يتشوا قالتوا لي سبعة مالتي بايزوي أو عدهم طرح يكون أنا عدنا خمسة لهم كتفلتنا إلى مدلي تري والله هم زي تري والله هم زي شاطة يتهلو زرو شاطة تفضيهم مش حج زيا كان زي أجي أنا زي أجل وده أي عم بواني رصد عم بوهم صوت العين وين هذا عدو العسته عدو العسته عدو العسته إبرخ زري رأي خديها سعدون عدو العسته بايزوي سعدون سعدو العسته على شنقرتي قاريا قال جيرمي بخسري ناورز جير أزول لا مالتي أما أنتم عدنا عدو العسته قزعتوا له مالتي أنا من زي ولا من زي ستي عندنا عدو العسته ده فتفتي بايز ويدس لنا أنا فتفت بسم الله سي بقطع مالتي أو هي كنت عم بفتفت فتفت بتعمي طعم لا عدهم راح يكون العد بلا عسته أنا عد بلا عسته ردي يكون كنت شايل أنا كبي بالعزم كحصي فوتني لي عندي أم حارسي نعناسي قدمش درق نيرو عدنا درق دنير حكي طمي ونير هزونا حتى درق صب فطار زمزاي قنا محارو طعمي ام زمكحنا እናንተ ራበኞች ይውሉና ቅሚያት ይውሉና እና ሓደ ፋንيهم عندنا خمسة عندنا بالعسة له እግዚአብሔር ይመስገን አምላክ ዘሐበካ ተመስገነልኝ ተለካም ከተዕበ ያለ ገለስ ይልታ ለአምላክ ለእግዚአብሔር ጸጋ ለየላይ ጽቡቅ መሆንና ብላዕ ሳንኩም ዝብላዕ ይፍጠርኩም እንትናዓና ጽቡቅ ገይሩ ሂብና ዘሎ ንዓኻትኩም ከ ይጎረልኩም ይዝባር እምበር هذا بلا استعدنا عندها فاتر النسب صريح زي يلتهين راح حاط صرفه مو بعد نور خلوه صريح زي يلتهين ولا وتصيو فيها ترديكم أزي بس قزمت قميت قالت هاكتب نوري قطع
يقري ولا نعمل حد سنة الله خلص طيب حل ما ذاك اليوم سسنا يقول أول يوم نقبل يوم بالي يوم نتوارخه مسخن كوينا فليلة يعني أول يعني إذا تخميرا بالي يوم لهم توارخ لي أرمن تناني حكم أي سنة الله دعمي أزفتوكم